الفتيت مداقع. ونقول لكم اللي دا شي اطار د الارض، شي مشروع اللي كان مخصص شي حاجه. اسمع هادي. الفتيت مداقع. ونقول لكم اللي دا شي اطار د الارض، شي مشروع اللي كان مخصص شي حاجه، راه ما غنتفارقوش معاه وغنرجعوا للماضي كامل نتحاسبوا مع الناس باش نكونوا واضحين. اللي دا شي طار د الارض اللي ماشي من حقه خصو يردها، ومن الاحسن يردها قبل ما نوصلوا معاه، لان نوصلوا للخزيت باش نهضروا بالهضره ديال الدارجه، باش نكون اللي دا شي طار د الارض اللي ماشي ديالو اللي ترجع للجماعه، ولا اللي دا شي درهم ماشي ديالو، من الاحسن له يردو. هذا تصريح نتمنى انه يترجم الى ارض الواقع. ارض الواقع، لان المغاربة عياو من التصريحات والخطابات والشعارات. واقع الفساد، وقت ما كانت الخطابات حول الفساد والشعارات حول الفساد، والا الفساد كيتزاد. حنا كنعتبروا بانه هذا التصريح ديال وزير الداخلية نتمناو انه يكون اعلان على مرحلة جديده، مرحلة جديدة وتكون موجه هذا الخطاب ماشي للمنتخبين، رؤساء الجماعات والمستشارين وكذا، ان هادو حالهم سهل. هادو مطلوب فعلا انه اللي نهب المال العام او لا دا شي ارض او لا استثمر في البرامج العمومية وخدم المصالح ديالو الخاصة والصفقات العموميه. حنا كنتمناو ان هذا الخطاب الوزير الداخلية يكون شامل.